السلام عليكم. معكم رشدي مهدي. كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت كيفاش ديمارينا اول بروجي سوا بي اش بي ولا لارافيل. ان شاء الله في هذا لا فيديو غنشوفوا كيفاش نقدروا نانستاليو بي اش بي ماي ادمين، حيت ما يمكنش يكون ان بروجي بلا باز دو دوني. دونك هذا هو البوزوان ديالنا. دونك اول حاجه غادي نمشي نتيليشارجي البي اش بي ماي ادمين. دونك غندير بي اش بي ماي ادمين، غنتيليشارجي الباكيج. دونك اخر فيرسيون دابا مشي ريليزي جو كخوا هي 5.02. دونك غنتيليشارجيها. دونك هي اللي دونك الا بغيتو دوطخ فيرسيون تقدروا تاخدوهم من جيت هاب باغ اكزومبل. دونك هنايا دونك تاغز. دونك هادو فوالا ريليزز. دونك 5.2. غادي ناخد هذا، غادي نكوبيه في البروجي، في الدوسي اللي حاط فيه لي بروجي ديالي لارافيلز الى عقلتو. دونك هذا فوالا غندير ليه كوم سا اكستراكت. غادي نغونوميه بي اش بي ماي ادمين. واش غادي ندير ليه بحال اللي درت البي اش بي ماروك بيان سور. دونك غنمشي نقلب على الهوست. دونك غنكري الهوست. دونك ويندوز سيستم 32 درايفرز او تي سي. ناكتيفي فيس كود. غنكوبي هذا غادي نحطو هنا. دونك هنا غنسميه بي اش بي ماي ادمين. اوكي. اي بيان سور بقات ليا ايطاب وحده، بقاو لي دوز ايطاب. غادي نمشي ل سي الهوم ستيد. وهذا اليو ام ال ديالي بيان سور. خصني نقول الهوم ستيد بان راه عندي ان اوتر باكيج ماشي باردون، عندي ان اوتر سيت ويب. دونك غنحيد هذا، ما عندي ما ندير به، نحيد بيبليك. هذا نسميه بي اش بي ماي ادمين. هو الدوسي اللي كريناه بيان سور. وهنا بي اش بي ماي ادمين تو سامبلومون. غنفيريفي داكشي هو هداك. اي بيان سور كيما قلت لكم من قبل، انا في لا ماشين داخل بالاس اس اش. اي شونجمون درتو في الهوم ستيد دونك خصني ندير ليه فاغرانت ريلود باش ياخد ليا اون كونسيديراسيون لي موديفيكاسيون اللي درت. تيري بروفيجن فوالا. فاغرانت فاغرانت ريلود. كاين شي مشكل عندي. Ouais, il faut faire attention avec l'UML. Y, non, pardon. Voilà, c'est comme ça. Il faut faire attention. دابا غادي نمشيو نتيستيو واش داكشي هو هداك. دونك هذا غنحيدو، غادي ندير http. دونك pardon php myadmin test. Et voilà, admin secret. نمشي admin root تيكون par défaut تي في الماي سكيول.
اي فوالا. دابا غادي نمشيو نكريو باز دوني. غادي نكريو باز دوني نسميها PHP Maroc DB par exemple. فوالا. نمشيو للبروجي ديالنا. كاين في او لارافيلز. دونك سي PHP Maroc. البروجي لارافيل اللي كنا جينيرينا. دونك غادي نمشي لانف. دونك الانف هذاك بور لا باز دوني سي PHP Maroc DB. username root secret. اوكي. غادي ندير كوم سا. بعدا نبوانتي على البروجي. بروجي كاين في او. دونك سي دي لارافيلز PHP Maroc. فوالا هذا هو البروجي ديالي. دونك جو في تونتي دو فير PHP artisan migrate. كيخرج لي ايرور. aucune connexion ne peut être établie car l'ordinateur cible. علاش كيخرج لي هاد الكاركتير؟ حيت خص يكون شي او تي اف 8. دونك علاش خرج لي ليرور؟ سي تري سامبل. حيت الماي سكيول ما عنديش في ماشي باردون، ما عنديش انا في البيسي ديالي. انا خدام بالماشين فيرتوال. دونك الماي سكيول كاين في الماشين فيرتوال. دونك خصني ندير هاد لا كوموند هادي هنا. خصني ندخل بالاس اس اش. فوالا. خصني ندير سي دي كود PHP Maroc. انا دابا وسط البروجي ديالي migrate. اي فوالا. غنمشي نتشيكي PHP MyAdmin واش فريمون الى اجوتي il m'a généré مشي ليطال. فوالا il m'a généré ليطال. فوالا تو سامبلوم. كاين شي وحدين مثلا كاين اللي ما كيبغيش يخدم المهم PHP MyAdmin. كيبغي باغ اكزومبل ان لوجيسيال ولا شي حاجه بحال ماشي لوكا ديالي انا بيرسونيلمون كنخدم ماشي بالهايد اس كيو ال. ماشي اللي كاين في لاراغون. هو هذا كاين في كوتي ويندوز. في كوتي جو كخوا في الماك كاين سيكوال برو. دونك هذا واحد لوتي زوين هايد اس كيو ال. وهذا دونك كاين تقدر تانستاليه. وكاين حتى بورطابل. انا جو بريفير بورطابل. دونك غنحطو عندي في البيرو. دونك غادي نمشيو نشوفو هاد هايد اس كيو ال. فوالا. باردون ندير ليه كوم سا. هو هذا. دونك غادي ناجوتي سيسيون نسميها لارافيل اون ستيت. هاد لوتي بزاف زوين. تقدر تاجوتي فيه بليزيور. راه كيما شرحت. المهم اللي ما شافش البلاي ليست ديال لاراغون راه غتلقاوني كنشرح ماشي هاد لابارتي هادي. راه فيه الماي سكيول. تقدر تختار لا فيرسيون ديال الماي سكيول. تقدر تختار حتى الماري دي بي. تقدر تختار حتى البوست غري سكيول. فيه بزاف. دونك انا تي بو اجوتي هنا بزاف ديال المهم ديال لي سيسيون. دونك انا غندير سيسيون ديال لارافيل هوم سي. دونك ماي سكيول. تقدر دير حتى ديال اس اس اش. يعني باز دوني ماشي ا ديستونس ولا الباز دوني ماشي ديال البرود حتى هي سي بوسيبل. دونك روت ماشي روت سي هوم ستيت. المود باس سي سكري.
le port 33. Ok, donc enregistrer, ouvrir. Can't connect to MySQL. Ok, site 0 je crois. Démodifie, oui. Et voilà. Ah ouais. Voilà. Donc هي لي طابلو مالو. Donc انا je vais tenter supprimer retirer drop. غادي نغوتيري كلشي. دونك دابا ما كاين حتى شي حاجه. غادي نعاود نرجع هنايا. Je vais refaire même commande. Et voilà. غادي actualiser. لي طابلة مارجو. فوالا هادشي اللي كاين. دونك جيسبر انكم استفدتوا معايا، ولا عندكم المهم دي كيستيون ولا شي حاجه خليو لي دي كومونتير في لاشين ولا في لا فيديو نيت. وما تنساوش ديروا جيم الى فهمتي فريمون عجباتكم المهم لا فيديو.